عن سابقه بالنسبة لمجموعة من الدول التي تتمتع ولديها جهات موسعة. إذن بسم الله وعلى بركة الله. أولا طرأ بعض التقييم على البرنامج الذي هو أمامكم. نبتعد أولا نظرا لإكراهات ما يخص الوقت. سنشرح مباشرة بالنسبة للمواضيع المحاور الاثنين. بالنسبة سيكون رئيس الجلسة والأستاذ الباء المقرر هي لدى فاطمة وجيجا. سندخل مباشرة للمحاور الاثنين لتقديم المحاور الاثنين، والذي سيقدم المحور الأول الأستاذ محمد الراشدي. المحور الثاني سي محمد بن مكلف. بعد ذلك نفتح النقاش ثم ينتهي النقاش ثم نخرج إلى استراحات شاي. والإشكال لا نقول موسعة ومتقدمة، إذا أصبحت جهوية متقدمة بمعنى أنها ورش وطني يمكن على ضوء الدستور يمكن للإنسان أو للمجتمع المغربي أن يطور هذه الفنون ديال الجهوية حسب بالطبع الهوية المغربية والثقافات والأمور التي يمكن أن تطرح في المغرب. إذا من ناحية هذا الدستور أصبحت أرضية يمكن أن ينطلق منها جميع الفعاليات السياسية والاقتصادية والاجتماعية لتنظيم هذه الورش ديال الجهوية. بعد تحديد هذه المصطلحين الموسعة الجهوية بقى تحديد مصطلح اللامركزية واللاتمركز. فاللامركزية اسمحوا لي اخواني ربما بعض الشباب يفهمون هذه الامور، ولكن لا بد من التدقيق فيها قبل الدخول في المداخله. اذا اللاتمركز واللامركزية، فاللامركزية تعني الهيئات المنتخبة التي تباشر اختصاصاتها بمقتضى القانون، بينما اللاتمركز نقصد به المصالح الخارجية التي تمارس اختصاصاتها بمقتضى تفويض الاختصاص وتفويض التوقيع. إذن الأمر يختلف، فالهيئات المنتخبة تمارس اختصاصاتها بمقتضى قانون، بينما المصالح الخارجية فهي مصالح تابعة للإدارة المركزية. يبقى لنا أن نحدد مصطلح اللاتمركز. اللاتمركز قد ورد هذه المصالح الخارجية قد ورد في دستور 2011 أنه أراد أن يرقي هذه المصالح الخارجية التي كانت منصوص عليها فيما قبل، وأصبح الدستور وجاء في الدستور مصطلح المصالح اللامتمركزة. المصالح اللامتمركزة بمعنى أنه رقى من مفهوم المصالح الخارجية، وأن المشرع له رغبة في توسيع اختصاصاتها، ولم تعد تلك المصالح الخارجية التابعة لمختلف الوزارات فقط. يعني أن التواجد ديال هذه المصالح الخارجية مندوبية الصحة، مندوبية التعليم، مندوبية هذه كله مصالح خارجية تابعة للوزارات. إذا هنا نتساءل، هل هذه المصالح الخارجية قد ساهمت بأن سواء اللامركزية أو اللاتمركز أو الجهوية هذه أساليب استعملها المشرع الغربي، وذلك لتصريف أموره، ونحن في الدول السائلة في طريق النمو اقتبسنا هذه الأساليب وأردنا أن نطبقها في مجتمعنا لتصريف الأمور. إذا نتساءل، هل هذه الأساليب حققت لنا ما نصبو إليه؟ ما نصبو إليه هو التنمية. إذا هذه الأساليب سواء المركزية أو اللامركزية أو الجهوية أو إلى آخره، خذ ما تشاء من المصطلحات، هدفنا الوحيد هو تحقيق التنمية. إذا هل هذه الأساليب استطاعتها عنوان مرجعية البعد الحقوقي في التقرير. مرجعية البعد الحقوقي في التقرير. فمن خلال قراءتي للتقرير توصلت في خلاصتي على أساس أن هناك مرجعيتين أساسيتين اعتمد عليهم هذا التقرير. المرجعية الأولى وهو دستور 2011.
أساس أنه حينما نتصفح هذا التقرير سوف نجد في إشارات متعددة في صفحاته أنه يشير على أساس أنه اعتمد على ما ورد سواء في الباب الثاني من دستور 2011 فيما يخص بالحقوق المثبتة في هذا الباب، بالإضافة إلى خصوص أخرى التي جاءت خارج هذا الباب. وبالتالي بالفعل أنه يمكن أن نقدم على أساس أنه دستور 2011 في هذا المجال مقارنة مع دستور 1996 هو جاء متقدما من حيث الكم ومن حيث النوع. من حيث الكم سوف تلاحظون على أساس أنه دستور 1996 تقريبا 12 فصل 11 فصل، دستور 2011 تقريبا 22 فصل التي وردت في الباب الثاني، ثم هناك بعض الحقوق سواء في التصديق أو في فقرات أخرى. فيما بعد سوف الخلاصة الأخيرة حينما سأصل إليها سوف نحاول على أساس أن نستشف هل بالفعل أن هذا الزخم الذي جاء في هذه الوثيقة الدستورية هل تمت بلورته على مستوى الواقع. إذن أكيد سوف نلاحظ على أساس من ناحية النصوص من الناحية النظرية هناك زخم مهم في جانب الحقوقي. على المستوى النوعي كذلك سوف تلاحظون بالملموس من خلال القراءة والتحليل أن هناك أضيفت مجموعة من الحقوق التي لم تكن في السابق واردة في الدساتير السابقة. فالمعادلة هنا بشكل منطقي على أساس حينما يكون لك ثراء هناك غنى هناك كثرة من النصوص القانونية في مجال معين كيف مكان، إلا وستعتقد مع نفسك أنه سوف تنعكس بشكل إيجابي على الواقع. هذه الفرضية الأولى. بالفعل قد تكون فرضية إيجابية أو فرضية سلبية، ولكن على مستوى الواقع هو الذي يثبت أو يدحض هذه الفرضية. إذن هذا على مستوى المرجعية الأولى في هذا الجانب. المرجعية الثانية داخل هذا التقرير أنه بالفعل اعتمد كذلك على البعد الدولي، وحينما نقول البعد الدولي أنه اعتمد على الاتفاقيات التي صادق أو وافق عليها المغرب حسب الاختصاص في مجال حقوق الإنسان. وبالفعل إذا ما قمنا بإحصاء بسيط منذ دخول دستور 2011 إلى حيث إلى حدود 2014 سوف تجدون بالفعل على أساس أن المغرب بالفعل صادق على العديد من الاتفاقيات في مجال حقوق الإنسان. نفس الفرضية التي طرحتها على المستوى الدستوري في الوثيقة الدستورية هي نفسها على مستوى التشريع الدولي أو المواثيق الدولية. هل بالفعل كذلك أن هذه المعاهدات هذه الاتفاقيات هذا الزخم التشريعي الدولي هو ملموس حقوق متعددة، وبالتالي يصعب أن نتطرق إليها جميعا. الحياة، الحق في الكرامة، هناك الحق في الشغل، هناك الحق في الصحة، هناك الحق في التعليم، فإلى غير ذلك من الحقوق. فوجدت على أساس أنه اخترت نموذجين لأجعلهما تقريبا مختبر لقياس درجة هذه الحقوق على مستوى الواقع. وهنا اخترت نموذجين التي تقي الساكنة من درجة الأولى، ثم هناك الحق في الصحة، ثم هناك اخترت الحق في التعليم. وهذه نماذج على سبيل المثال ضع الحصر، بمعنى أنه إذا ما استمريت في بحثي ربما، وهذا هو الشيء الذي انطلق لي من البداية على أساس أنه ممكن أن أتوصل إلى خلاصة أخرى في حقوق أخرى، ولكن سوف أقتصر على هذين الحقين. بالنسبة للنموذج الأول الحق في الصحة،
نحددها من خلال المؤشرات. عدد السكان حاليا في مدينة الصبارة حسب الإحصائيات اللي عندي ديال 2013 80,000 نسمة التي وصلت إليها ساكنة مدينة الصبارة. 80,000 نسمة. التقسيم الجماعي 6 جماعات، جماعة حضرية واحدة، 5 جماعات قروية. لماذا؟ لأن هذه المؤشرات التي سوف أعتمد عليهم في تحليل لهذا البعد الحقوقي الذي أتحدث عنه. جماعة الجديرية، جماعة الحوزة، جماعة أنقالا، جماعة سميت الهوسي، ثم جماعة تيفاريت. إذن هذو جماعات 5 قروية بالإضافة إلى الجماعة الحضرية. إذن هذه الساكنة من لا أقول من رضيعها ولكن من جنينها، ذلك الشخص الذي لا زال في بطن أمه، من جنينها إلى شيخها، أكيد أنها تحتاج إلى الرعاية الصحية اليومية. فحينما نتحدث عن هذا الحق لابد أن تكون له مقومات. لا يمكن أن أتحدث عن الحق في الصحة وأذهب إلى المستشفى ولا أجد طبيبا أو لا أجد بنيات تحتية التي تساعدني على ممارسة الحق. في هذا الإطار المؤشرات، يعني في هذا الإطار مؤشرين أساسيين يتعلق الأول بالبنيات التحتية الصحية في مدينة السمارة، ثم الموارد البشرية في مدينة السمارة، مع الأخذ بعين الاعتبار دائما الرقم الأول هو 80,000 نسمة من الساكن. بالنسبة 5 دقائق فيها إن شاء الله. بالنسبة للبنيات التحتية سوف بسرعة على مستوى القطاع العام. مستوى القطاع العام ممارسة الحق. مستوى القطاع العام وجدت أن هناك مستشفى إقليمي واحد 67 سرير. 67 سرير. إذا 67 سرير مع الرقم الأول الذي أعطيت للساكنة. مركز تصفية كيلي واحد ل20 مستفيد. فلاحظوا على أساس أنه أمام هذه الأمراض المزمنة أعتقد أنه قد يكون العدد مرتفع في هذا الإطار، فبالتالي ولوج إلى هذا الحق لاحظوا على أساس أنه قد يبقى في واحد نوع من المحدودية. مركز الترويض الطبي واحد باش أسرع، مركز يعني المراكز الصحية الحضرية 4، مراكز الصحية الجماعية 2، مركز قروي 1، وعندنا 5 ديال الجماعات. هذا المركز ما عرفتش واش كاين في أحمد العروسي، واش في خمكة، واش في حوزة، ولا ما عرفتش بالضبط فين كاين هذا المركز. على مستوى القطاع الخاص إذا تجاوزنا دابا الآن القطاع العام، نجيو القطاع الخاص لأسرع. القطاع الخاص عدد العيادات الطبية 3، الطب العام 2، طب الأسنان 1، الاختصاصات الأخرى 0. عدد الصيدليات 6. لاحظ على أساس أنه عدد الصيدليات يعني في السمارة 6 ديال الصيدليات. إذا لاحظوا هذه المؤشرات على مستوى البنية التحتية. على المستوى التالي الموارد البشرية، عدد الأطباء عدد 25، 16 طب العام، 9 اختصاصي. الأطر المساعدة أو الشبه التربية 89. إذا باش نوصل في خلال هذه المؤشرات اللي تحدثت عليها أمام 80,000 يعني نسمة، هل ممكن أن نتحدث عن مثلا هناك إمكانية في الجميع له الحق في الولوج إلى الحق في الصحة أمام هذه الملتقيات سواء الجهوية أو التي نظمت حولها؟ لماذا؟ لأن العالم كله يتجه إلى أنه للمجتمع المدني أهمية خاصة، ونعرف أن أليكسيس توكويل حينما كانت الولايات المتحدة الأمريكية ألقوا مع الولايات المتحدة الأمريكية. لماذا؟ لأن فيها مجتمع مدني قوي، والمجتمع المدني قوي يعني دولة كذلك قوية، ويعمل المجتمع المدني بدون خلفيات بدون مزايدات سياسية، وهو
الذي يكون أقرب إلى المواطن وإلى معاناته اليومية، ويكون بطبيعة الحال هو الوسيط بين الدولة وباقي المواطنين. كذلك لا ننسى أن أغلب المبادرات التي كانت مثمرة كان مصدرها هو المجتمع المدني. تعطي مثال في دولتين، دولة من العالم المتقدم وأخرى من العالم السائر بطريق النمو. الدولة الأولى وهي الولايات المتحدة الأمريكية، بحيث أنها في السبعينات عجزت عن أن تجد حلول للأحياء الهامشية، للهيئات الهشة، لمعضلات الفقر، الجريمة إلى غير ذلك من الأمراض التي كانت تنخاض بعض فئات المجتمع الأمريكي. وهنا تدخل المجتمع المدني وعوض لا القطاع الخاص وعوض كذلك القطاع العام، بحيث دخل في والأساتذة وبكل من قدم إلى مدينة السمارة من خارجها لمشاركتنا في هذه. واستسمح من الأخ الذي تدخل قبل أن طلب الاختصار منه، وذلك على كل حال ورد من رئيس اللجنة ما هو إلا حقيقة يراد بها باطل، والسيد كان يريد أن يعتدي عليه المصداقات التي أملكها ولا يكفي. ما في إطار مداخلتي لدي سؤالين. السؤال الأول هو للأستاذ الراجل. في مداخلتي على كل حال أشاد بالمحيط وبالعوامل التي تتحكم في اللامركزية في بلدنا، وتدخل في عدة جوانب منها وأقاس في تفاصيل المحيط الذي نحيط بها. وأنا أسأله لماذا بالضبط لم يدخل في الميزانية، في التوزيع الميزانية على المستوى الوطني لإعطاء للوزارة المعينة التي لديها مصالح جهوية أو محلية في الجهات الأخرى، هل ميزانيتها تتحكم في هذه الصلاحيات أم لا؟ ولماذا لن يقصد الأستاذ علما أنه قال أن الاقتصاد يصلح السياسة والسياسة لا تصلح الاقتصاد؟ ما في المداخلة الثانية صراحة الوقت تجرأ عليها لأنها مداخلة في الواقع وفي العمق وتمس أشياء ملموسة ونحن في ضرورة لها، وكان يجدى بها أن تأخذ 50% من توقيت جميع المداخلات لأنها موضوع شائك ونحن نحتاج إليه ويجب أن نناقش صراحة بالعديد من الوقت. إلا أن المدخل الإنساني للمجلس الاقتصادي، فإن المجلس الاقتصادي له برنامج أو له برنامج متكامل صراحة هذه بإمكانه أن يفعل شيء في الأرض إذا طبق. لكن احنا أعلنا عليه في جهة الصحراء ولاحظنا من البداية رغم أننا كنا موجودين وأغنينا هذه البرامج بآرائنا، ولن يتراجع المجلس ولن يغير أي شيء هو قيام العنصر الصحراوي داخل هذه اللجان التي كانت تعيد هذه البرامج. الشيء الذي أجعل على أن أغلبية الإطارات والمجتمع الساكن لهذه الجهة من المغرب لن يولي اهتماما إلى هذا البرنامج وإلى فائدته وإلى تكوينه. لماذا؟ لقيام خطوط صحراوية كانت في تكوينه ولن يقدم أي اعتراض ولن يغير ولن يدخل أي إنسان صحراوي إلى تشكيلته مما خفف من وزن هذا البرنامج الثقيل المعد من طرف الأكاديميين. وحقيقة هو برنامج بمستوى، لكن في جهتنا نقص بهذا ولا زال ينقص إلى اليوم بهذا النقص الذي لن يقدم عنه أي اعتراض ولن يغير في مساكنه. والسلام عليكم. جزء الندوة عندي مجموعة من أول الملاحظات الشكلية على مستوى المحاور المتزاولة في الندوة على نقاط اللي تناولها السادة الإخوان. ولكن في البداية لابد أن أقدم الشكر لمنتدى الساقية الحمراء حول تنظيم هذه الندوة والجرأة والشجاعة لاختيار هذا الموضوع الحساس، خصوصا في هذه الفترة الدقيقة والحساسة اللي كتعرف فيها
المنطقة. وحقيقة استغلوا هذه الفرصة هذه وتناولوا مجموعة من المحاور الأساسية واللي حقيقة اللي هي حساس جدا، واللي احنا كننتظروا إن شاء الله بأن نخرجوا بتصورات ومقترحات. وكما لا يفوتني أن أعبر عن سعادتي بتواجد السادة الأجلاء حضور من هذه مدينة السمارة، ولكن أخص بالذكر صديقي وزميلي عبد الرحيم بوعيدة اللي هو الأخ محمد الشاوي، اللي حقا نعتبره من الأطر الصحراوية اللي عطات كثير في المجال الأكاديمي ولا في مجال البحث العلمي في هذه القضية هذه. واللي نقول لكم بأنه للحضور الكريم والسادة الأجلاء لابد من إشارة نقطة أساسية تتعلق بالإخوة. الإخوة ليس لهم شرعية أو مشروعية فقط للحديث عن القضايا التي تعرفها قضية الصحراء، ولكن الإخوة يتسموا مسألة أساسية وأنهم لهم هم وإحساس، وهذاك الهم والإحساس الإنساني هو اللي كيجعلهم أولا كيف كيعانوا مجموعة الناس الصحراء بهذا الملف هذا، إضافة إلى أنهم إذا تكلموا في هذا الملف هذا على المستوى الأكاديمي ولا على مستوى البحث العلمي عندهم إطار وعندهم مرجعية اللي كيتكلموا بها. ما يحس في النفس وهو أن بعض الأحيان كتشوف بعض القنوات وبعض وسائل الإعلام كتشوف باحث من جهة معينة أو من جامعة معينة، باحث أكاديمي يتكلم في الملف ولكن مع الأسف لا يعرف أي شيء في الملف. وهذه حقيقة اللي خاصنا نقولوها وما خاصناش نجحدوها، لأن الملف ليس عملة أو ليس بضاعة في الأسواق، ولكن هو ملف إنساني وملف اجتماعي، واللي ما كيعرف يتكلم فيه من الأحسن يلتزم الصمت، لأنه كيسي. إضافة أكثر من ذلك أنه حتى لاحظنا مؤخرا بعض القنوات ديال وسائل الإعلام بعض الأكاديميين يسيئون حتى فيما يتعلق بالتحليل العلمي لملف قضية الصحراء، وهذا الحقيقة يحز في النفس إلى درجة أنه كيسي حتى الصفة العلمية والأكاديمية ديال هذا الباحثين هذا. بالنسبه للمداخلتين اللي تناولها الاستاذ العميد الكليه ديال سلا والاستاذ الاخر اللي تكلم على بعد الحقوق في مجال حقوق الانسان، انا اللي كنسال العميد الكليه ما علاقه المفاهيم الاداريه اللي كتناولوها الان حاليا التمركز مع المفاهيم السياسيه اللي ولات تستحضر البعد الدولي وتستحضر حتى الخيارات المستقبليه ديال قضيه الصحراء، خصوصا ما يتعلق بالحكم الذاتي والجهوي الموسعه. اي نمط من الانماط القانونيه اللي باغي نشتغلوا بها في ظل هذه المرحله، خصوصا ان تريد في الندوه الجهوي الموسع وفق المستقبل. بالنسبه للمداخله الثانيه اللي تتناول الاخ البعد الحقوقي، انا في الحقيقه كنت قمت بدراسه للتشخيص اللي قام به المجلس الاقتصادي والاجتماعي، واللي في الحقيقه انا نشهد بانه دراسه علميه مهمه ومهمه جدا، وتناولت القضايا والمعضله الاجتماعيه اللي كتعاني منها المنطقه. انا اللي كنطرح السؤال على الاستاذ، اين هي الحقوق السياسيه واين هي المعادله او العداله الاجتماعيه فيما يتعلق بالخيارات اللي كتعرفها المنطقه في الافاق المستقبليه؟ وشكرا. يعني التسهيل الكافي فيما يخص هذا الموضوع، وانا ساقترح بعض الاشياء التي هي ضروريه فيما يخص الموضوع الجهويه سواء كانت موسعه او تقديم. اول اسئله: كيف نجبر المعطيات السوسيو ثقافيه والتاريخيه لكل جهه؟ الاختصاصات التي يمكن تحويلها عند كل جهه؟ طبيعه المؤسسات الجهويه؟ الموارد الماليه والبشريه ووسائل الاعلام الجهويه. بالنسبه لاقتراحاتي يعني اتمم ما جاء في الدستور وفي القانون المغربي، وهو شيء هام يعني جاء مؤخرا، هو انتخاب رئيس الجهه انتخاب مباشر من طرف المواطنين، وهذه مساله مهمه جدا، لان الانتخاب من طرف المنتخبين هذا يعني هو الذي ادى بنا الى الزمنيه والى الفساد والى كل شيء يعرفه المواطن. ايضا تاسيس كل هذه الاقتراحات، تاسيس احزاب جهويه لدى القبائل، اعلام جهوي يعني يراقب ايضا الجهه،
أما فيما يخص مناقشة الأستاذ العميد محمد راشد وتكلم في المصطلحات الجوانب الوسعة والمتقدمة، لكن كان الأفضل أن يتكلم عن المركزية نفسها. لماذا؟ لأن المركزية التي وصلتنا إلى ما وصلنا إليه، وأخطاء المركزية يجب أن نبني عليها جهوية ويعرف المواطنون أهمية ومهمة المصالح المركزة. يعني كانت هناك انطلاقة سنة 2002 بإعطاء يعني هامش من الحرية للمصالح الخارجية خصوصا الآمرين بالصف في يعني من خلال التغيير في بعض المنامج الميزانية خصوص تغيير من فقرة إلى فقرة. يعني هذه فقط يعني كان ضياع في 2002. مسألة لا تمركز الواسع يعني لأنها تعتبر من أهم الوسائل الجهوية المتقدمة. لكن السبب بالنسبة يعني فيما يخص التركيز أن حتى لا يزال هناك أيضا مشكلة فيما يخص المركزية. على اعتبار أنه يكون هناك مشكلة واتجهنا إلى الإقرار الجهوية يعني الجهوية المتقدمة. لكن المشكلة الأكبر بأن الدستور جاء بمقتضيات عامة خصوصا في الباب التاسع المتعلق بالجماعات الترابية، وكذلك يعني من الفصل 135 والفصل 147. لكن المشكل هو تأويل مقتضيات الدستور. يعني ونحن يعني من خلال تتبعنا لما يقع في البرلمان يعني من مشاكل. يعني المشكل الأساسي هو البطء على مستوى العمل التشريعي والبطء كذلك على مستوى العمل الحكومي خصوصا فيما يخص تطبيق البرنامج الحكومي. بما يعني أن لا مركزية ولا تمركز لا زال على قدم المساواة فيما يخص الإقرار. مسألة أخرى مسألة الانتخاب المباشر لرئيس المجلس الجهوي. يعني الجميع يعتبره بإنجاز. هذا ما يجب يعني هذا واجب عليه أن يكون، أما ما يجب أن يكون هو أن يتم اختيار أو وضع شروط تكون صارمة فيما يخص اختيار الرئيس، لأن ليس كما كل من هذا ودب يمكن أن يكون رئيس المجلس. يعني لازم تكون شروط معينة ما يخص المستوى التعليمي يعني تكوين هذا الشخص. يعني هذه الشروط لا بد منها من أجل يعني الخروج برئيس مجلس جهوي قادر على تحقيق التنمية على مستوى الجهة، خصوصا يعني لأنه هناك مجموعة من البدائل جديدة فيما يخص التدريب. بطبيعة الحال أشكر الوصول إلى السادة المحاضرين يعني تكفلوا على السفر من أجل الحضور وإعطاء الندوة القيمة. الحقيقة أنا لا أطيل عليكم وسأجيب وزيدا في جملتين أو ثلاثة. ما غاديش نرجع للحديث عن دستور المملكة 2011. كنعرفوا أنه جدا متقدم على كل الدساتير التي سبقته. نعرف أنه جاء بمجموعة من المقتضيات المهمة في المجال الحقوقي، الحقوق الاجتماعي والاقتصادي وإلى غير ذلك. كنعرفوا أنه تم بالفعل الدستور يطلق على الدستور مجلس وظائف حقوق الإنسان الذي قدم أمام الحد الساعة جد مهمة ويشير إلى المنظمة الدولية. لا يفوتني أيضا أن أتحدث عن الإشادة المنظمة الدولية على حول المقتضيات الدستورية الجديدة. لن أتوقف كثيرا إلى هذه النقطة، فقط أنا عندي سؤال. من بين المقتضيات أيضا المتطورة والمهمة التي جاءت في الدستور 2011 هي الجهوية المتقدمة. سؤالي للأساتذة الأفاضل وللكل، لأن نحن هنا نتفاعل بكل حاضرين معنا، ما هو تصورنا أو ما هو تصور السادة المحاضرين للجهوية عن أي جهوية متقدمة تحدث. كنعرفوا أن كاين جهوية في فرنسا في ألمانيا، هناك عدد من النماذج لجهوية متقدمة، ولكن يعني يسمحوا لي الأساتذة أنهم كانت مداخلة جد قيمة. غير أنا ما كانش تصور، ما عرفتش واش المسألة ما كانش يعني حاضرة أو ماشي كانت موضوع النقاش. تصور جهوي اللي بغينا حنا في المغرب عن أي نموذج نتكلم وشكرا. مجموعة عندنا تستثني إلى مدينة العيون شوي تقريبا بداية فيها القبر. متى بقى بالأرقام؟ نعطيك أبسط مثال، مثلا مدينة الداخلة بروباغندا كبيرة، وزير الصحة، قيام نايضة، عندنا 17 اختصاصي بس أقل من دابا. المسألة الثانية هي أنه بالنسبة للصحة عندنا غاف الأرقام في المخيل، ولكن الواقع ما يعني.
إلى قدر الله وقع مثلا اكسيدو ما بين مدينة الداخل ومدينة والسرد في 300 كيلومتر، وكانت واحد الاكسيدون السرد، راه المفروض على الشخص المعني بالامر انه يقيم من مدينه الداخل الى مدينه اكادير، يرجع بالطياره ويخلص 100 مليون درهم، 13 مليون يخلص الى بغى يبقى. الصحه ما عندنا حنا يلا عندنا بيطادين وفاصل، شي حاجه اخرى ما عندنا. واقع هو فيما يخص بالنسبه للتعليم، اشرت بمجموعه من الارقام، هو انه كاين فعلا بنيه كاينه، ولكن في ارض الواقع ليس هناك شيء موجود. ما الدليل على ذلك؟ انه تاسست اول نواه جامعيه في الصحراء في 1988، الى يومنا هذا احنا كنشوفوا غير نهار التدشين وكنمشيو. كان لا الصح والساد انك تتعرج على المؤشرات ديال الشغل باش نعرفوا الواقع ديال الصحراء ونعرفوا الواقع ديال المواطن، هذاك هو اللي مهم. الناس باغيه شي حاجه معقوله، ما باغيه الكلام. تجاوزنا. بالنسبه للاستاذ الاخر، التموقع ديال الوتر الصحراويه داخل المنظومه ديال الجهويه المتقدمه، انه مطروح فعلا هذا البرنامج هذا المشروع، ولكن تموقع الوتر الصحراوي من خلال هذا المشروع. فيما يخص تقرير المجلس الاقتصادي بروبوغندا اللي عدت له مشكل فيها 40 سنه وناقش في 7 ديال السوايع، اكبر مهزله في التاريخ. ونزلنا نعتمدوا ونقولوا راه المجلس وراه عدل وراه الارقام وكذا وكذا، ولكن يجي المجلس كل مدينه تقريبا معدل 7 ديال السوايع، اقلع منها تقريبا ساعتين ديال الغداء لقات 5 السوايع. المشكل قدو بتسخط الله 40 سنه ويناقش في 7 ديال السوايع. فيما يخص النقطه الثانيه هي مهمه، كان الاساتذه انهم كنت الدور يطرحها، هي قضيه المواطن الصحراوي داخل الاعلام المغربي. كارثه. مواطن في الجنوب مطروح على اساس انه امير، وعلى اساس انه قتال، وعلى اساس انه ياسر من الامور. نقراو المسائل ونقراو الاخبار ونقراو سميتو جميع الاحداث اللي وقعت هون يتم تحويلها للمواطن الصحراوي هون. وشكرا. جميع المواطنين، وهذا هو التصور. والجهويه يجب ان نستفيد من التجارب الاجنبيه. اعتقد تجارب اجنبيه مثل المانيا، اسبانيا حاولوا انهم ولكن لا يمكن تطبيق ذاك النظام بحذافيره على المغرب. لماذا؟ لان لدينا هويه ثقافيه. مثلا اذا جينا الصحراء لقاو عندها هويه ديالها صحراوي، تقاليد، طريقه التفكير، طريقه العمل، اذا لابد ان ندخل البعد السوسيو اقتصادي والاجتماعي في بناء هذا النظام ديال الجهويه. اذا اعتقد انه في نظري، في اعتقادي البسيط، اقول بان نظام الجهويه يجب ان ينبني على هذه الامور، وان لا يبقى هناك قرار سياسي فقط الذي يتحكم في الاعداد. بينما بالنسبه للقوانين التنظيميه بالفعل اشاطر الاخ انه بالفعل ما زلنا ننتظر النصوص التنظيميه، لان الدستور هو كاين، ولكن ما زلنا نحتاج الى اخراج هذه النصوص التنظيميه التي لم يصدر منها في هذا الوقت الا العدد القليل من هذه النصوص القانونيه. اذا الدستور سيبقى حبرا على ورق اذا لم تصدر هذه القوانين التنظيميه. اقولها بكل صدق وبكل شفافيه. اذا بعد هذا انا احاول ان اجيب عن اغلب الاسئله التي توجهت الي. بالنسبه لعدم التركيز الاداري، هناك عدم تركيز اداري على المستوى المالي، بمعنى اننا ندرس ميزانيه على مستوى المركز وما يفوض من اختصاصات ماليه للمصالح اللامتمركزه على المستوى الجهوي، على المستوى الاقليمي، على المستوى المحلي. اذا هذا التوزيع وخصنا ندرسوا الامرين بالصف كما اشار الاخ اللي كيمثلوا التفويض المالي. اذا ربما العامل او الوالي اصبح حسب النظام الحالي هو الامر بالصف، اذا هنا هذا الامر يتطلب ان لذلك قلت ان الدستور اعطى اختصاصات، اعطى الوالي اختصاصات واصبح هو المشرف الحقيقي لهذه المصالح الخارجيه. اذا كان العامل بكل صراحه مع كامل احتراماتي السلطات المحليه هنا، اذا كان العامل قوي
وكيخصو يدخل في التنميه. حتى الدستور دابا عليه عطاه اختصاصات انه يجب ان يدخل في التنميه. لم يعد ذلك المفهوم المخزني القديم ان العامل يمثل فقط السلطه المركزيه، بل اصبح ذلك العامل الذي يجب ان يقوم بتنميه داخليه داخل الاقليم. اذا هنا خصنا نلقاو مصالح على المستوى الجهوي، مصالح على المستوى الاقليمي، مصالح على المستوى المحلي قويه تساند العامل لاحداث التنميه. فلا نحتاج نعطيكم واحد المثال ديال واحد المدينه اعتقد في فرنسا، وهي كانت مجرد قريه صغيره بسيطه، وكانت تمر منها الشاحنات بالسياح بشكل كبير. وجا داك الممثل ديال الجامعه المحليه وجلس واحد القهوه وبقى كيفكر، بدا كيحسب هذوك الشاحنات. جا فكر انه دار واحد المركب سياحي على الطريق، ولاو الناس ملي كيكونوا دايزين بالشاحنه كيشوفوا داك المركب السياحي كيضطروا انهم يتوقفوا. اذا ولاو كيتوقفوا، ولا العادي ولا التنميه في ذاك الاقليم في ذاك المنطقه رغم انها كانت بسيطه. وتما بدا كينمي شويه، داروا اوتيل، داروا كذا، ولاو الناس كيباتوا، ولا حبس هذيك المنطقه اللي كانوا كيمشيو ليها تستغل السياح ديالها. اذا التفكير، اعتقد ان التفكير يجب ان ينطلق من الجماعات المحليه. والله يخليكم هي باش نضبطوا هذه الامور. شي واحد قال لك الجهويه بعيده، الشخصيه الناس تفهم النظام بعدا شنو هو الجهويه. الله يخليكم الناحيه الاداريه اقول، وليس من الناحيه السياسيه. الجهويه يجب ان تنبني على الشخصيه المعنويه، ثم الاستقلال المالي والاستقلال الاداري. فاذا كانت جهويه لا تتمتع بشخصيه معنويه وليس لها استقلال مالي وليس لها استقلال اداري فانها جهويه فارغه من محتواها. عبد الرحيم وعيده دكتور محاضر في جامعه القاضي عياض بمراكش. الجميع يعرفه من خلال كتاباته الجميلة جدا ومعتبرة، ونحن نعتز اليوم بحضوره بين جنبينا. وتمت إضافة مداخلة ثالثة للدكتور بوجمعة بوعزاوي، وهو دكتور في جامعة محمد الخامس السويسي بالرباط، والذي استغل الفرصه لارحب به ونشكره على المجيء ليشاركنا في يوم الزمن. قبل هذه الجلسه كان النقاش مصبا حول جانب من الجوانب المهمه التي تتعلق بالجهويه الموسعه وحدودها. تناول الاساتذه مشكورين بجانب لا تمركز إداري ولا مركزية إدارية كإطار أساسي لتمتين حدودات أو تمتين حكامة ترابية محلية قادرة على مواجهة التحديات التي تطرح سواء محلية بالخصوص لتلبية انتظارات التنمية. على إتاحة هذه الفرصة لي للقاء نخبة من الأساتذة والباحثين الذين قدموا مساهمات متعلقة بتدبير الشأن اليومي من خلال أمور مرتبطة بعلم الإدارة فيما يخص المركزية واللامركزية والجهوية الموسعة أو المتقدمة. وفي العنوان يوجد حتى الحكم الذاتي الذي هو شيء سياسي لا علاقة له بالتدبير الإداري العادي. سأتحدث عن قضية الصحراء في السياسة الخارجية الأمريكية. لماذا؟ لأن كل ما قيل بالصباح هو جيد وجميل جدا لو أننا نعيش وحدنا في كوكب، ولكن كل ما نقوله بخصوص قضية الصحراء متوقف على إرادة طرف آخر، متوقف على يجب أن يمر عبر قنوات الشرعية الدولية يجب أن توافق عليه القوى العظمى. ومن القوى العظمى أنا اخترت الولايات المتحدة الأمريكية. سأقول مقدمة عن الولايات المتحدة الأمريكية لا أعتقد أنها ستعجب الكثير منكم، لأن من يكرهونها أكثر ممن يحبونها بالتأكيد.
لا أعتقد أنني بحاجة إلى التأكيد على مكانة الولايات المتحدة الأمريكية كقوة قائدة للنظام العالمي الحالي، مما يجعل سياستها الخارجية تكتسي أهمية قصوى بالنسبة لأي فاعل سياسي ولكل مهتم من أجل المعرفة. وبالتالي أصبح فهم هذه السياسة ضرورة حتمية نظرا لكونها سواء شئنا أو أبينا تشكل القطب الأهم في النظام الحالي والقوة الخارجية المهيمنة في المنطقة العربية، وبامتلاكها لكل آليات التفوق والسيطرة الشاملة فقد أخذت تتصرف من موقع إدارة العالم وتقرير شؤونه السياسية والاستراتيجية. والواقع أن هذا التفوق الأمريكي لا يستند فقط إلى القدرات الاقتصادية فحسب، بل يستند وربما يستمد مشروعيته من القوة العسكرية والنووية التي تمتلكها واشنطن، وهي قوة مطلقة وجبارة وتعد بكل تأكيد أكبر من القوة العسكرية لأي دولة أخرى في العالم. إن هذه القدرات النووية والعسكرية والاقتصادية مدعومة بقدرات تكنولوجية وبشرية متقدمة ومسنودة من مؤسسات سياسية راسخة ومقننة، بالإضافة إلى قدراتها الإعلامية والدعائية التي لا تجاريها أي دولة في العالم، تجعل من هذا البلد بلدا استثنائيا. واعتبارا بقوتها الحاسمة في كل القضايا الدولية ومن بينها قضية الصحراء، فإن التعاطي مع الولايات المتحدة ينبغي أن يستند إلى معرفة دقيقة بالمسالك المعقدة لصناعة القرار الأمريكي وبالتوجهات السياسية التي تخترق المجتمع الأمريكي، وبمعرفة تامة لمختلف التباينات بين صناع القرار في الولايات المتحدة الأمريكية. إن فهم صناعة هذا القرار سيمكن بالضرورة من حسن التعاطي معه، كما أن القراءة الخاطئة ستقود بالتأكيد إلى فهم خاطئ ومن ثم إلى تبني خيارات لا عقلانية ربما تؤدي إلى نتائج سلبية أو كارثية. لقد شكلت المنطقة التي ننتمي إليها محور اهتمام لصناع القرار الخارجي الأمريكي على الأقل منذ نهاية الحرب العالمية الثانية. هذا الاهتمام ينبع أصلا من رغبة الولايات المتحدة في حماية مصالحها القومية بالأساس، وفي ارتباط بقضية الصحراء والتي تزامن اندلاع الصراع حولها سنة 75 مع تسابق الدول العظمى على مناطق النفوذ، ونتيجة للتطورات السريعة الداخلية بإسبانيا والمتعلقة بالحالة الصحية لفرانكو وتخوف الأمريكيين على مستقبل مصالحهم الاستراتيجية في غرب البحر الأبيض المتوسط، اتجهت الإدارة الأمريكية وفي ذلك الوقت كان جيرالد فورد هو الرئيس سنة 75 إلى الضغط على الحكومة الإسبانية من أجل تسوية نزاع الصحراء. وسخرت الولايات المتحدة في إطار تأييدها الدبلوماسي والعسكري للمغرب عند بداية النزاع عدة تحركات دبلوماسية